بيان. دونك ثالثا غنشوفو بعض الخاصيات الجبريه، يعني الفاصيل، يعني داكشي ساهل بزاف. دونك ثالثا خاصيات جبريه. اوكي بيان. دونك خاصيات جبريه، لاحظوا معايا مزيان ان كيف ما قلنا يعني في الالان الداله اللوغاريتميه، لقينا بان الداله اللوغاريتميه كتحول ليا من الجداء والقسمه الى المجموع وطرح. هنا العكس، ليكسبونسيال كدير العكس، كتحول لك من المجموع والطرح للجداء وقسمه. يعني لكل ا بي من اخ، هاد المره من اخ ما عندناش مشكل باسكو ليكسبونسيال معرفه في اخ، يعني ما عندناش مشكل. اوكي بيان. دونك كيقول لك بان ليكسبونسيال ديال اكس زائد باردون، نديرو اكس ايغريك، من الاحسن نديرو اكس ايغريك. اكس يكون لي اكس ايغريك من اخ، ليكسبونسيال ديال اكس بليس ايغريك كتساوي ليكسبونسيال دو اكس فوا ليكسبونسيال دو ايغريك. كيقول لك بان ليكسبونسيال ديال ناقص اكس كتساوي واحد مقسوم على ليكسبونسيال اكس. كيقول لك بان ليكسبونسيال ديال اكس ناقص ايغريك كتساوي ليكسبونسيال ديال اكس مقسومه على ليكسبونسيال ايغريك. اوكي، ليكسبونسيال اكس مقسومه على ليكسبونسيال ايغريك. اوكي. كذلك عندنا ليكسبونسيال ديال اكس الكل اس الفا مثلا كتساوي ليكسبونسيال ديال الفا اكس تو سامبلومون، الفا ينتمي الى اخ. اوكي، نفس داكشي اللي كنتي كتعرف يعني في الكوليج، يعني ديال الاس، يعني فاش كتقول داله اكس اولا واحد العدد القوى، ها القوى سميتو القوى، درس القوى. فاش كنا كنديرو مثلا ا اس بي زائد سي، هي قلنا ا اس بي ا اس سي، وي نو، يعني نفس الخاصيات. ا اس بي ناقص سي هي ا اس بي على ا اس سي، وي نو، نفس الخاصيات، نفس خاصية القوى. دونك هادو نفس خاصية القوى. بيان. دونك فاش كنقول قوى قوة، يعني شنو كنقصد؟ مثلا فاش كنقول ليكسبونسيال اس الفا، راه هي ليكسبونسيال في ليكسبونسيال في ليكسبونسيال في ليكسبونسيال الفا مرة، يعني الفا فوا. اوكي بيان. يعني هذا هو المعنى ديال القوة. قوة يعني عوض ما كنكتب بزاف كندير هاد الاساس اس الاس تو سامبلومون. اس هو اللي كيكون الفوق صغيور على بويسونس، هو البويسونس، والاساس راه بيان سور هو او. بيان. دونك يعني ديمونستراسيون فاسيل، يعني البرهان على هادشي. اوكي تو سامبلومون راه فاسيل باسكو لا لاحظتوا معايا راه او قلنا كتساوي العدد او كيساوي 2.7 1 اكسيتيرا وقيلا. دونك نتأكدو. دونك واحد هي ديك 2.8 اكسيتيرا. بيان. بقينا غير واحد العدد يعني هو او. بيان سور غتسائلوا كيفاش يعني حصلوا على بان الداله الاكسيديه هي او. لاحظوا معايا مزيان شنو كتقات لكم على لكل اكس او الفا مثلا من اخ. قلت لكم بان الفا راه كتساوي كوا الالان ديال او اس الفا. علاش؟ حيت كتساوي الفا فوا الالان دو او، يعني هذا كيساوي واحد، دونك كتبقى لي الفا. بيان متفقين؟ يعني هادشي كيفاش حصلوا عليها. بيان. دونك دابا البرهان ياك برهان فاسيل، ماشي شي حاجه صعيبه. دونك شي حاجه اللي بسيطه بزاف. اوكي دونك لاحظوا معايا مزيان، مثلا نبرهنوا على هذه مثلا ديال اكسبونسيال اكس بلس يكغيك قال اكسبونسيال دو اكس فوا الاكسبونسيال يكغيك. دونك لاحظوا معايا عندي الالان ديال اكسبونسيال اكس بلس يكغيك كتساوي تو سامبلومون اكس بلس يكغيك، كتساوي كذلك هي الالان ديال ليكسبونسيال اكس زائد الالان، حيت اكس هو الالان ديال اكسبونسيال اكس، وهذه هي اكسبونسيال كوا يكغيك، وي نو. بيان. وبيان سيغ قلنا الالان
الجداء كتحولوا لمجموع. يعني بغيت نحيد هاد الزائد، كيفاش كندير؟ هي الالان لو ليكسبونسيال اكس في اكسبونسيال ايكغيك. صافي. دونك يعني هي هادي. وعندنا مالها الالان؟ الان مالها تقابل. الان تقابل، يعني الا كانت هاد الان ديال واحد اكس، الان ديال اكس كتساوي الان ديال ايكغيك، هادشي راه يكافي ايكيفو او لا سي سولمون سي الا كانت اكس يساوي ايكغيك. سينو راه ماشي تقابل. يعني الا كانت هادي كتساوي هادي، يعني كيستلزم لينا بان هادشي اللي داخل كيساوي هادشي اللي داخل. صاي. نفس القضيه مثلا ديال هادي، مثلا ديال الان ديال او اس ناقص اكس كتساوي ناقص اكس، كتساوي كوا ناقص الان ديال او دو اكس، او بويسونس اكس. يعني هي كوا، قلنا البويسونس كيرجع ليا مضروب، يعني هي الالان ديال او اس اكس ديال 2 اس ناقص واحد. وي بيان. وهذا بيان سور عدد، يعني هي الالان دو كوا، دو واحد على او اس اكس. صاي. هذا كيساوي هادشي اللي داخل. بيان. يعني او بويسونس موان اكس كيساوي 1 سور اكسبونسيال اكس. نفس القضيه مع هذه كذلك، غنستعملوا هذا وهذا. هذه كذلك بويسونس الفا. بويسونس الفا شناهي؟ الان لو ليكسبونسيال اكس دي 2 بويسونس الفا. الفا كيهبط، يعني الفا الان لو ليكسبونسيال اكس. كي تقول لي الان هبط حيد من تما، هبط عندي هنا. هادشي اللي كتقول لي الان. من بعد هادي شحال كتساوي؟ هي اكس، يعني الفا اكس. يعني كتساوي هادشي كذلك كيساوي الان ديال ليكسبونسيال الفا اكس ديريكتوم. صاي. يعني هادشي اللي داخل كيساوي هادشي اللي داخل. بيان. صاي. دونك تو سامبلومون هادو هو الخاصيه الجبريه. دونك نمسح ونعطيكم بيان سور الاشتقاق ديال ليكسبونسيال. اوكي. بيان. دونك رابعا غنشوفوا اشتقاق الداله الاسيه. اشتقاق الداله الاسيه. شوف معايا هذا الاشتقاق اسهل اشتقاق غتشوفوا. هذا هو اسهل اشتقاق. اسهل من الاشتقاق ما كاينش. علاش؟ حيت تو سامبلومون الاشتقاق ديال الداله الاسيه هو نفسه، ما كيتبدلش. تو سامبلومون لدينا اف قابله للاشتقاق على ماذا؟ على ار كامل، على ار كامل، على ار. و لكل اكس من ار لدينا ليكسبونسيال اكس بريم تساوي ليكسبونسيال اكس. كتبقى نفسها. بيان. دونك البرهان ديالها فاسيل. دونك البرهان غنسميو بيان سور الداله العكسيه ديالها اللي هي الان. دونك البرهان، دونك لاحظوا معايا، نعلم ان لكل اكس من ار لدينا الالان ديال ليكسبونسيال اكس كتساوي اكس. دونك الاشتقاق ديال هادي هو الاشتقاق ديال هادي، يعني الالان لو ليكسبونسيال اكس دي تو بريم كيساوي الاشتقاق ديال هادي اللي هو واحد. دونك هادشي يكافئ الاشتقاق ديال مركب دالتين. نعطيكم تذكير. جي غون اف بريم كتساوي جي بريم غون اف في اف بريم. اوكي. تو سامبلومون باش كنقول جي بريم غون اف، يعني مثلا دو اكس، مثلا هنا دو اكس، يعني دو اكس ايسي، يعني هي جي بريم دو اف دو اكس. تو سامبلومون دو اكس ايسي بريم دو اكس. تو سامبلومون. اوكي. بيان. دونك لا ديريفي ديال اللي لداخل، يعني هذا اللي لداخل، يعني هو ليكسبونسيال اكس دي تو بريم في الاشتقاق ديال الان هو واحد على اكس، يعني واحد مقسومة على ليكسبونسيال اكس. وي ونو؟ هادشي كيساوي واحد. وي ونو؟ ليكسبونسيال دائما موجب. اتونسيون، لدينا لكل اكس من ار ليكسبونسيال اكس دائما موجب. اتونسيون، هادي راه مهمة الخاصية. كتبان لكم الطرف بالاحمر باش يعني تعقلوا عليها.
اوكي راها مهمه هذه، راه دائما ليكسبونسيال داله موجبه قطعا ماشي ويكال قطعا، يعني فوق محور الافاصيل. الا لاحظتوا معايا المنحنى ديالها مسحتو. فين نكتبوا مثلا هنا، غنكتبوا لكم هنايا بسرعه. كيكون على هذا الشكل، يعني كيكون محور فوق محور كوا الافاصيل. اوكي هذا هو السي ديال ليكسبون. بيان دونك دونك هادشي كيكافئ بان اكسبونسيال اكس بريم كيساوي، هذا غنضربو في واحد يعني ليكسبونسيال اكس. بيان دونك هذا هو بيان سيغ هو لا ديريف. اوكي بيان دابا مثلا ناخذ مثلا الاشتقاق ديال مثلا اف او بيان سيغ مركب اف مع ليكسبونسيال. اوكي يعني كيفاش كنقصد، يعني لا ديريفي ديال او بويسونس اف دو اكس تو سامبلومون. شوف معايا واحد الخاصيه، دونك مثلا ندير لكم خامسا خاصيه ديال المركب الدالتي. اوكي دونك لتكن اف داله قابله للاشتقاق على واحد المجال اي من ار، يعني مجال كيلكونك. اوكي كيف ما كان، اذا الداله اكس اكسبونسيال دو اف دو اكس قابله للاشتقاق على كوا على اي، نفس هذا المجال اللي كندوي على اف. بحال اللي قلتي دابا راه قابل للاشتقاق على ار، يعني كنشوف غير اف فين قابله للاشتقاق ماشي مشكل. انا كتقول لك ليكسبونسيال كتقول لك انا قابل للاشتقاق على ار، قول لي غير انت فاش يمكن لك تشتق ونشتقق يعني فين ما بغيتي. يعني هادشي اللي كتقول لنا. دونك قابل للاشتقاق على اي، ولدينا ليكسبونسيال دو اف دو اكس بريم كهي اف بريم دو اكس في الاشتقاق ديال ليكسبونسيال هو نفسه، يعني كيبقى نفسه، يعني فوا اكسبونسيال دو اف دو اكس. بيان دونك هذا هو بيان سور هو الاشتقاق، يعني ديمونستراسيون فاسيل باسكو عندنا المركب وعندنا الاشتقاق ديال ليكسبونسيال يعني ديريكتو ممكن تستعمل هادشي. بيان اف دو اكس موجبه ولا سالبه ولا منعدمه ما عنديش مشكل، ليكسبونسيال ما عندهاش مشكل، يعني كلشي عندها خدام. بيان دونك يعني هذه هي الداله الاسيه النيبيريه. وكنشوفوا الداله الاسيه للاساس ا كيف ما شفنا، يعني في الداله اللوغاريتميه تولي الاساس ا، نفس القضيه مع الداله الاسيه.